بعدني يم الحلاق يا معوده. شنو؟ لا ماكو يا معوده، يعني احنا عرسان دا نطق صور يم المصور، اهلك واهلي يطبون ويانا ليش؟ طبوني بسلفه الخاطر الله. ها ها ها، وما جينا ببطاقة الخوة جابتنا، من سمعنا بباكر عرسك بالزفة كنا جبتهم واحد واحد وركضنا. شو ماكو تفاعل؟ وها اسمع يا الشامت، وها اسمع يا الشامت، والله ولا حد مو مرة. اوقف يا معود اوقف، هسه انت سويت على مود الزفه. لك ماكو شيء ما سويته، ماكو شيء. مبروك ان شاء الله يوم الذرة الصالحة وبالرفاه والجنين. ليش يلهم يا اخي؟ مستشفى مو عرس هذا والله العظيم. راح ازفك بتوسان 2016، وكالة مصبوغه بيضة، رقمها بغداد، صاحبها موجود، كل الامور مكملها لا تخاف. بعد خلينا نتكاتب والبايع والشاري، ادري دا اشتري له ودا يزفني. هم جيب لي جماعة السايبات ذول يطلع نص جسمه من الجامعة، احنا طالعين زفه. مطلع نص جسمك من الجامعة ليش؟ اريل انت الخاطر الله، واني ما كتلني بس هذا ينزل يرقص بالشارع على رقصه. يا اخي حدد، لو تدخل لو ترقص، لو هذا الاخ يطلع لي يجي يرقص لي. يا اخي دا تحلف لو دا ترقص، الله اكبر عليك، ما يصير هيجي. يا اخي هسه خليه يرقص هيجي، بس انت خاف يسوون قطار هاي القديمة. يا اخي وقف، احنا طالعين زفه ومتونسين، تطبقون على جسر الجادريه ليش؟ يسوون 4 سيارات وازدحام، بعد فد مرة عشي العالم على الجسر، الله اكبر عليكم. لك بس تسمع، شوف الهوسه اليوم بالمهوسشيات ما تتوقعني. اسمع هاي الهوسه على القاعة، اسمعها. عزمناكم عزمناكم ومن تجون لازم تاكلون. ايه وابطال ماء صالح للشرب هناك لازم تشربون، وما وصيكم جهالكم على ال stage ما ينزلون. وها وها وها، فضها الزفافه راح يجون، فضها بس وحده. ها وها وها، إيه؟ والله ولا حد مو مرة. ابوس ايديك، خلي خوات العروس لا يروحن ويا العروس بنفس الصالون، والله العظيم يملطخن كلهن، يطلعن مو خوات، والله العظيم يطلعن زيت مال قلاصات، الله اكبر عليك. يا اخي ومرتك الفاهيه بالوحدة الظهر يلا لقيت بستان العرس. واسمع هاي القوله، اسمع هاي. لا اله الا الله. اجينا بعرس اثير الاغاتي، والله اسمع مني وهذا كلامي الاتي، وانت بس تتزوج وتطلع من البيت اصير بدونك مثل واد الذهاب بدون ميماتي. يا اخي هوستك اطول من اجزاء واد الذئاب، فضها الخاطر الله. وجينا اليوم للتشييع كل احنا. لك عرس والله مو فاتح عرس، هذا عرس. الله ولا حد مو مرة. ابوس ايدك خاله معفاف، ادري بيك بالزفه راح تقدين على زوجتي، زوجتك عوبه، زوجتك ما تعرف تطبخ، زوجتك زرقاء، بس لو تموتين ما اتزوج بنتك عفاف. يا اخي اسمها اللغة من العهد العثماني، الله اكبر عليك وعلى عفاف. يا اخي ليش ضايج انت؟ لك شفت القاعة شلون مسوي لك اياها؟ والله لو تشوف القشوه مال العرس اللي راح تقعد فيها. يا اخي ما راح ابيع قمر، ده اتزوج والله العظيم، الله اكبر عليك. الله ولا حد مو مرة. ها شنو هاي؟ شو وجهك مشجر؟ اي مو قميص، هو قميص، هذا الحلاق الاثول كل ساعة طابرني، كل ساعة طابرني. يا اخي شكلك مال مضمد، لا تخربه بالحلاقه. والله ولا حد مو مرة. اوقف اوقف، مو الله ولا حد، مو الله ولا حد، والله مو الله ولا حد. يا اخي اسمع، الله اكبر عليك وعلى راسك، والله اكبر مو مرة.